من حافظ مبين من أتبع ولا قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرآن نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا كما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وضلوا ما لهم من محيص لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي عنده للحسنى فلننبئن الذين فأصابهم الله بما قالوا جنات تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا الذين آمنوا لا تحرموا الطيبات ما أحل الله لكم ولا تأكلوا إنه لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به تؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان وكفارة إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام شهر متتابعين. نبئوني بعلم الإخوة الصادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم من الأنثيين أم اشتملت عليه حرام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا ولا تؤمنون افترى سمع الله لمن حمده الله أكبر ولقد جاءت رسل من بيننا وما كانوا ليؤمنوا بما رزقناهم من قبل كذلك يطبع الله على قلوب